السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، تحية كبيرة لكم فينما كنتوا داخل وخارج أرض الوطن. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. إذا وفي تفاصيل هذه الحلقة واللي غادي نقسموها إلى زوج ديال المحاور، وفي البداية مع واحد التحقيق واللي تفتح في قضية الإفراج عن مليونير واللي تعتقل في ملف التزوير ووصولات بالملايين، وبمعنى آخر فهو كان كيزور في البونات واللي كتقدر القيمة ديالهم بالملايين. إذا وفي تفاصيل هذا الخبر، فإن النيابة العامة لدى محكمة الاستئناف بالقنيطرة أحالت على قاضي التحقيق بنفس المحكمة واحد الشكاية واللي كتتهم فيها جهات عليا باستغلال نفوذها من أجل إطلاق سراح مليونير واللي متابع في قضية التزوير فاتورات ووصولات بالملايين من أجل التغطية على السوق السوداء للأسماك واللي كتكون الأثمنة ديالها باهظة والتي يديرها تجار نافذون، وهذا الشيء الخوت من أجل التهرب من أداء الرسوم والتي تفرضها الدولة في هذا المجال. وزد على ذلك فإن الوكيل العام للملك لدى محكمة الاستئناف بالقنيطرة فهو قرر دراسة الشكاية والتي توصل بها، ومن بعد فهو أحالها على قاضي التحقيق بالغرفة الثانية لأنها عندها علاقة بالملف الأصلي والذي هز أركان مندوبية الصيد البحري في جماعة المهدية بإقليم القنيطرة، كما أنه اكتشف عدة تجاوزات مالية فظيعة واللي ترتكبت لفائدة عدد من الشركات المختصة في تصدير الأسماك والتي استطاعت في ظروف مشبوهة الحصول على فاتورات وهمية واللي فيها أختام رسمية صحيحة من أجل تفادي تسديد رسوم مستحقة للدولة. بالإضافة الخوت فإن رئاسة النيابة العامة دخلت هي الأخرى على الخط ديال هذه القضية من بعد ما توصلت المصالح ديالها بشكاية من تاجر في سوق السمك بالجملة بميناء المهدية واللي كيشير فيها إلى تورط عدة جهات في التشويش على مسار هذا الملف، وبأنهم كيلعبوا دور الوسيط لطيه بصفة نهائية واللي كتستغل النفوذ ديالها والشبكة ديال علاقاتها لطمس هذا الملف. كما أنه في هذه الشكاية فهو وجه أصابع الاتهام إلى شخصية سياسية معروفة في المنطقة والتي تسعى إلى طمس وقائع واللي كتعلق بإصدار تصاريح خارج المساطر القانونية المعمول بها وتحرير فاتورات رسمية لعمليات بيع وشراء لما يفوق 6 أطنان من الأسماك لا وجود لها على أرض الواقع. والأكثر من هذا الشيء الخوت فإن التحقيقات الأولية والتي باشرتها الفرقة الوطنية للشرطة القضائية بخصوص هذه القضية فهي كشفت عن نشاط مشبوه والذي تمارسه مجموعة من الشركات التي تعمل على تصدير الأسماك إلى خارج المغرب، كما أنها تعتمد على السوق السوداء لاقتناء كميات ضخمة من الأسماك من مختلف الأنواع باهظة الثمن، ومن بعد فهي كتستغل النفوذ ديالها والذي يمتد إلى داخل مؤسسات الدولة المعنية بقطاع الصيد البحري من أجل الحصول على كافة الوثائق والتصاريح باش يديروا واحد الطابع ديال الشرعية على المعاملات المالية ديالهم مع الخارج، وهذا الشيء بتواطؤ مع مسؤولين. كما أن هذه التعاملات فهي كتسبب في ضياع ملايير السنتيمات على خزينة الدولة. وزد على ذلك فإن هذه القضية تاخذت منحى خطير من بعد ما قرر قاضي التحقيق لدى ابتدائية القنيطرة بعدم الاختصاص بعد استكماله لجلسات الاستنطاق التفصيلي مع المشتبه في تورطهم في هذا الملف. كما أن هذه القضية فهي كشفت على بعض الأفعال المرتكبة والمنسوبة إلى عدد من المتهمين تكتسي صبغة جنائية، بحيث أن الأبحاث قادت إلى معلومات خطيرة والتي تؤكد تورط موظفين تابعين للدولة في تحرير وثائق تحمل أختام مؤسسات عمومية والتي تتضمن بيانات غير حقيقية حول أطنان من الأسماك من نوع السيبيا والتي تثبت أنها كميات وهمية لا وجود لها على أرض الواقع. ويشار الخوت إلى أن المطلوبين في هذا الملف يواجهون تهم ثقيلة تتعلق بتزوير وثائق المعلوميات والمشاركة في استعمالها وتزوير شهادات تصدرها الإدارة العامة إثباتا للحق والمشاركة في استعمال
استعمالها وصنع شواهد عن علم تتضمن معطيات غير صحيحة، والمشاركة في استعمالها، والرشوة، وكذلك حمل الغير على الإدلاء بتصريحات كاذبة، وإصدار قرار كاذب بقصد محاباة شخص ما بصفته ملاحظا صحيا. إذا الخوت وكيف ما سمعتوا فهذه كارثة بكل ما تحمله الكلمة من معنى. ودابا غادي ننتقلوا إلى المحور الثاني واللي كيتعلق بقضية الأستاذ محمد الماديمي واللي اهتم بها الرأي العام وكذلك الجالية المغربية وبالخصوص سكان مدينة مراكش. فكلكم الخوت تابعتوا الملف المشؤوم حمزة مومبيبي والمصائب اللي خلوا راه من اعتقالات تعسفية واستفزازات وشكايات كيدية من أجل اعتقال اللسان الحر وكلمة الحق، وكذلك بين لنا حقيقة القضاء المراكشي. وزد على ذلك الخوت فأنا شخصيا شحال من مرة قررت باش ما نهضرش وما نتكلمش على هذا الموضوع، وهذا الشيء ليس خوفا ولكن لأنه فيه بزاف ديال الخيوط متشابكة ومن الصعب أنك تفكها، وبالخصوص من اللي وقع انشقاق وسط هيئة الدفاع ديال الأستاذ محمد الماديمي. إلا أنني ما كنشعرش براسي حتى كنلقى راسي كنسجل وكنتكلم على الأستاذ محمد الماديمي. والأكثر من ذلك فهنتم كتشوفوا هاد الحلقات الأخيرة بدات كتوضح وضوح الشمس، وأنا شخصيا كنت على علم أن هاد العصابة خطيرة جدا وكيسيروها أناس متحكمين في مدينة مراكش وفي قضاء مدينة مراكش وجعلوها ملكا لهم، وتسبوا في اعتقال المناضل الماديمي لما فضح الفساد والمفسدين وكذلك عصابة العقارات، وكذلك قدم بهم الماديمي عدة شكايات واتهمهم بالفساد، وفيهم قضاة ومحامون ومسؤولون وأيضا رؤساء جماعات حضارية وكذلك رجال أعمال ورجال الأمن. وقع المغاربة على علم بأن الماديمي بريء من جميع التهم المنسوبة إليه لأنها كلها مفبركة وكيدية. وحنا من الأوائل الخوت اللي كنا كنقولوا إلا كان هذا الملف بغى يكون عادل وبغى ياخذ المسار ديالو الصحيح فخصو يخرج من مدينة مراكش، لأن القضاة اللي كيحكموا على الأستاذ محمد الماديمي هما الأشخاص اللي قدم بهم الشكايات وفضح الملفات ديالهم. وهذا الشيء من جهة، ومن جهة أخرى فالشكايات واللي اتهم بها الماديمي مثلا التشهير والابتزاز، وفي حالة إذا كانت هناك ابتزازات فلا بد كتكون هنالك حجج اللي كتثبت الفعل والفاعل، وفي حالة غياب الحجج الثابتة فالمتهم كيصبح في هذه الحالة بريء. إذا الخوت ملي شفت هذا الموضوع ولا قضية وطن وليس قضية شخص واللي هو الأستاذ الماديمي، لأنني لا أدافع عن الماديمي كشخص ولكن أدافع عن قضية وكذلك أدافع عن وطني وخوفا عن أبناء وطني من هذه الجراثيم والأوباش، لأنه هذا الشيء اللي وقع للماديمي فراه وقع للمهداوي وتوفيق بوعشرين وكذلك الريسوني، وهذا الشيء اللي غادي يوقع مستقبلا إلى أبنائنا إلى ما حاربناش هذا الوباء منذ الآن. لأن قضية الماديمي وبوعشرين وكذلك حميد المهداوي فهما كتجمعهم قضية واحدة واللي هما التهم المفبركة والكيدية، وبالتالي فإن قضية الماديمي الخوت فهي قضية ديال البارونات ديال الدعارة وكذلك مافيات ديال العقار، لأن ملف حمزة مومبيبي هي فقط النقطة التي أفاضت الكأس، وبقاو كيدبروا ليه في المآكيد حتى وقعوه في هذا الملف ديال حمزة مومبيبي. وهذا الشيء من جهة، ومن جهة أخرى فإن هيئة الدفاع ديال الأستاذ الماديمي وقع فيها خلل وتضارب الأفكار في استراتيجية العمل، وتبين لنا بأن كل واحد كيلغي بالغاه وكل واحد شاد الطريق. وشكون هو الضحية؟ هو الماديمي، هو اللي وراء القضبان والأم ديالو المسكينة واللي كتعذب وكيتحرق لها قلبها كل دقيقة وكل ساعة. واللي خصكم تعرفوها الخوت فإن هيئة الدفاع ديال الماديمي ما أداتش الدور الهام واللي خصها ديرو، بحيث كل واحد من هاد الأساتذة ملي كيخرج في شي قناة كيحاول إبراز العضلات ديالو القانونية، وفي التدخلات ديالهم كنشموا الأنانية. فلما كيخرج شي واحد فيهم في شي قناة أنا أريد أن أنسى
ينسحب من هذا الملف وكيبغيو يشوفوا فقط ردود الفعل ديال المغاربه. وبلا شك الخوت فانتوما لاحظتوا هذه القضيه هما غير على سبه، كل مره كينوض يقول لنا واحد انا غادي نسحب بحال كيهدوا فينا، ولكن فان الدفاع ملي كيتكلف بشي قضيه وديال شي موكل كيف ما كان فهو كيتحمل المسؤوليه الكامله ديال الموكل، لان الموكل ديالو كينتظر منه باش يعتقو ويبين ليه البراءه ديالو. وهذا الشيء الخوت بلا ما نساو التسريب ديال الاحكام واللي كيخرج قبل اصدار الحكم. اذا فهاد النقطه كتطرح عده تساؤلات، ومن ضمنها شنو هو الدور ديال النيابه العامه، وشنو هو الدور ديال القضاء، وشنو هو الدور ديال الامن. وهانتوما كتشوفوا المسؤولين مقصرين في المهام ديالهم، لان الدستور المغربي كيفرض عليهم حمايه الوطن والمواطنين، وكذلك التعليمات الملكيه كتفرض على كل مسؤول يقوم بالمهام ديالو والا يقدم الاستقاله ويمشي في حاله ويخلي الناس اللي باغا تخدم. اذا الخوت الخطا الاول اللي وقعت فيه هيئه الدفاع ديال الماديمي هو كيف ما صرحت في البدايه ما حولوش الملف ديال الماديمي من محكمه مراكش الى محكمه اخرى وفي مدينه اخرى، لان محكمه مراكش كتحوم عليها عده شبهات، وبالتالي في هذه اللحظه خاص الاستراتيجيه ديال هيئه الدفاع ديال الماديمي اعاده النظر فيها ويخرجوا من مجال الدفاع الى مجال الهجوم، وكذلك يرفعوا شكايات ضد كل من سبب في اعتقال الماديمي وكل من ساهم في نشر المسوده وقام بالفبركه ونشرها عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وعلى راسهم المسيميمه ديال مراكش واللي مشى عند احد عناصر هيئه الدفاع ديال الماديمي وخبروا وقال ليه غادي نخليو مراكش مقبرته. فهاد قاتل الاجنه فهو كيستعد الان الانتخابات المقبله واللي لحد الان باقي ما عرفناش شكون اللي واقف معاه وشكون اللي كيدعمه. وبلا شك فكلكم كتستغربوا الى انعزال الاستاذ حليم والاستاذ النوري من هيئه الدفاع ديال الماديمي، وحنا كنعرفوا الكفاءه ديالهم والشجاعه والمرافعات، والدليل القاطع هي قضيه الزروالي اللي خرج بالبراءه. وبالتالي فاللي بغيت نصرح به هو ان هيئه الدفاع ديال الماديمي خصها تتقدم بشكايات ضد كل من اساء بسمعه الماديمي وتفتح تحقيق مره اخرى بمن فبرك المسوده. فالجميع كيعرف بان براءه الاستاذ الماديمي عند قاتل الاجنه، وما تنساوش تدعيو مع الاستاذ الماديمي لانه الخوت وباش نكونوا واقعيين فهو بين المفترسين. وانا شخصيا الخوت كنخاف على هذا السيد لانه يقدر يموت في السجن. وما تنساوش واحد القضيه، فالاستاذ الماديمي مريض بداء السكري، يعني خاصو الانسولين وخاصو بزاف ديال الادويه، وهو دابا حاليا في السجن وبنادم يقدر يلعب ليه في الدواء، وملي غيموت ما عندك حتى فين تشد واخا ما نعرف شنو دير. اذا الخوت لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، والله يدير ليه شي تاويل ديال الخير.